السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة. خوتي دائما بالغرف النوم الجميلة، اليوم جبنا لكم غرفة بزاف بزاف شابة اللي دخلتنا جديدة واللي تحت اسم فيغا. خوتي كما راكم تشوفوا اثاث ثقة هذه الايام راهي غير بالجديد وراهي دائما بالغرف النوم الجميلة. اليوم جبنا لكم chambre ما شاء الله خوتنا، راهي فيها بزاف les couleurs، فيها ال marron وفيها ال blanc وفيها noir. خوتي خرجت تحفة ما شاء الله كما راكم تلاحظوا فيها. قبل ما نبداو في الشرح تاعها نقول لكم فضلا وليس امرا abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس. نبداو ب le lit خوتي، 1 mètre 90 sur 1 mètre 60. les petits dossiers راهو كامل en bois، le grand dossier راهو كامل بال capitonné مموج خوتنا كما راكم تشوفوا فيه. l'encadrement كامل en bois، حاجة ما شاء الله كما راكم تلاحظوا فيه. les pans de lit خوتي تاعو راهم هابطين. وننتقلوا نزيدو نشوفوا les tables de nuit. les tables de nuit خوتي مرفودين على الارض ب un seul tiroir، قاعدة زجاجيه خوتنا كما راكم تشوفوا فيها، حاجة ما شاء الله rail turque، ouverture facile، خدمة très très bien finie. شوفوا الله يبارك الشكل الخارجي تاع les tiroirs واللون الاسود، حاجة magnifique، قاعدة زجاجيه في اللون الاسود، حاجة ما شاء الله. ها لكم rail turque خوتي، حاجة pratique، حاجة اللي ما تعيكمش، مخدومة بزاف بزاف شابه كما راكم تلاحظوا فيها. ننتقلوا نزيدوا نشوفوا la coiffeuse خوتنا. la coiffeuse style مازال ما تعودناش عليه، style جديد كما راكم تشوفوا فيه. فيه trois tiroirs الله يبارك، مرفود على الارض la coiffeuse، حاجة ما شاء الله. وفيها ايضا هاد le pouf اللي راكم تشوفوا فيه، كيف كيف خوتنا يجي مع la chambre، مخدوم بزاف شباب، tissu تاعو هايل ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيه، حاجة magnifique. بالنسبة les tiroirs تاع la coiffeuse خوتنا كما راكم تشوفوا فيهم، خدمة بزاف بزاف شابه، اتقان كبير الله يبارك كما راكم تلاحظوا فيها. trois tiroirs كما سبقت وقلت لكم، شوفوا الشكل الخارجي تاعهم، يعني التناسق في ال design. les tiroirs كما اللي شفناهم في les tables de nuit وقاعدة زجاجيه كما اللي شفناها في les tables de nuit، يعني تناسق كبير ورهيب خاوتنا كما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. هاي لكم المراية خاوتنا جاية inclinée، l'encadrement كامل en bois rouge وخدمه بزاف بزاف متقونه كالعادة. les tiroirs rail turque، حاجة magnifique. ننتقلوا نزيدوا نشوفوا la garde-robe خاوتنا اللي تجي فيها 4 portes coulissantes كما راكم تلاحظوا فيها خوتي، خدمة بزاف بزاف شابه، يجي فيها 2 متر 40 كما راكم تلاحظوا، plus deux tiroirs مرفوده على الارض، حاجة magnifique. شوفوا الله يبارك les portes à panneaux يجي فيهم قطعه يعني بالزجاج في اللون الاسود، حاجة magnifique كما راكم تشوفوا فيها. les montants en bois rouge، le haut خوتنا فيه deux spots كما راكم تشوفوا خوتي، حاجة ما شاء الله، حاجة بزاف بزاف متقونه كما راكم تلاحظوا، يعني magnifique كما راكم تشوفوا، خدمة بزاف متقونه. هي la garde-robe خوتي. ننتقلوا نزيدوا نشوفوا التقسيم الداخلي تاعها. هاو لكم التقسيم الداخلي على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى خوتنا فيها trois étagères، في الوسط فيها étagère كبير، séparation côté homme côté femme، حاجة ما شاء الله، plus deux tiroirs من تحت، très très bien fini. toujours اثاث ثقة تبازيلكم على la finition من الداخل ومن برا خوتنا كيما راكم تشوفوا. la chambre خرجت تحفة ما شاء الله، السعر تاعها راهو 15 مليون و800، فيها النقل وفيه التركيب لجميع الولايات. اي واحد راه intéressé الارقام راهي ظاهره في اسفل الشاشة، ما عليكم غير تتصلوا بينا. كان معكم الاخ عبد الرزاق، نتلاقاو في فيديو واحد اخر وسلام.